الى يوميات واحد عراقي. علاوي ابو البلاوي، انا متابعك من السويد، عايش كريستينا هامن، تحياتي الك. من عمان الى يوميات واحد عراقي. يوميات واحد عراقي، أبو البلاوي. السلام عليكم شباب، ويانا هنا شباب كانهم ضباط ومرتبين. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام ورحمة الله حبيبي. احنا برنامج رمضاني مسابقات، تحبون تشاركون؟ شارك، ليش لا؟ ايه عادي. بلا زحمه، ممكن يعني تمدون ايدكم هيك شوية، بس تمدوها، يعني كل واحد يمد ايده، لان هو الله يعطيكم، الله يعطيكم، الله يعطيكم شباب. ويانا شباب دي يخابر، تعالوا خلينا نشوفه. كمل كمل، سمعناك سمعناك. جتي لو بعدي. لا بعد. جتي لو بعدي. لا بعد. جتي لو بعدي. بس جتي لو بعدي. بس دقيقة. جتي لو بعدي. بس دقيقة. جتي لو بعدي. جيتي لو بعدك. جيتي لو بعدك. دقيقة يا أب، دقيقة. جتي لو بعدي، تعال صورة. جتي لو بعدي. دقيقة. بعدي ما جاي مو؟ دقيقة. طبعا ما تجيك لان انت ايش قام. ويانا شباب واقفين، اكيد واقفين. السلام عليكم. السلام حبيبي. بعد قلبي. حياك الله. يابا، عندي لك سؤال، نبدي بالولد. تفضل. ماكل رقي؟ اللي ماكل. زين، من راح ترجع البيت تلبس حفاضه لو لا؟ على مود شو اسمه؟ لا تقول على روحك. وين الشباب؟ وين الشباب؟ هاي هاي، لابس احمر طالع كأنك كزبري. حبيبي، شلونك؟ الحمد لله، الله شلون يسلمك. صحتك؟ إحنا برنامج رمضاني. وين كنت حضرتك؟ بالمسبح. وسخ انت ما دام. وسخ يعني ما دام. لا يابا، شنو جان تونس قبل شنو؟ لا، وسخ انت مبين. انا وسخ؟ وسخ، انت وسخ. انت وسخ، انا شنو؟ لا، انت وسخ، نص وقطع هذا وسخ. وين الشباب؟ وين الشباب؟ يابا، السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ هلا بيك. ابنك هذا لو اخوك؟ هذا ابني. صدق مبين مبين ابنك. يابا، ممكن سؤال؟ تفضل حبيبي. اكيد عندك مرض التبول لا ارادي. ليش؟ مو لابس شورت باع اكيد يعني. إيه، مش المسبح. انت جيت من المسبح يا وسخ وسخ، امشي خلينا نولي. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك حبيبي؟ بعد روحي سلمى. يابا، والله بيكم عجل. شنو؟ والله بيكم عجل. وياي تحكي؟ اي، وياك احكي العاد وياي. وانت شنو؟ على من جاي عليه؟ مو عليك، انا عليك. لا، شنو بكم اجل؟ والله بيكم عجل، غير هو بيكم عجل. يابا، السلام عليكم. السلام غاد حبيب قلبي. دقم اللي هنا عبالك ضابط طيار مو؟ إيه. قلبي. يابا، عندي سؤال، عندك مانع؟ لا، ما عندي مانع. ليش انت مو مريه؟ ليش انت مو مريه؟ يابا، السلام عليكم. السلام حبيبي. شلون رمضان وياك؟ الحمد لله. صايم اليوم مو؟ ايه. يعني عطشان، يعني عطشان. يابا، السلام عليكم، اليوم هنا شلونكم زعاطيط؟ هلا حبيبي. شلون الصح؟ زينين. زينين؟ زينين. زينين؟ زينين. زينين؟ زينين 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 زينين. زين، انتوا كل واحد ايش كبره تزحفون، ما تستحون؟ طب كل واحد بقد النعال بعدكم. ويانا واحد واقف. السلام عليكم، شلونك خوي؟ مو رخصتك على الحصان، انت حصان قابل؟ مو رخصتك. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ يابا، السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك اخوي؟ ايوه، اهلا وسهلا. يابا، احنا عندنا برنامج مشاكل الشباب، نتمنى بس تطرح لنا فد سالفة. اخوي، هي يعني السالفة، يعني انت قاعد تشوف هذا الشعب العراقي تعبان، كهرباء تعبانين من عنده، هواي شغلات. هذا يعني الوطن مالنا حيل تعبانين من عنده، هواي شغلات. وانا شو علي؟ مبيس. لا، شغلك والله. شو عليك، انت مو عراقي؟ لا، شغلك. اعدل لك هاي اللحية اليوم. حبيبي. اليوم اعدل لك هاي الزكزوكه. حبيبي، شغلك والله. ليش تشاقى وياك؟ شغلك غير ناس. تعبانين؟ اي والله تعبانين. كهرباء ماكو. اي، شو نسوي؟ وانا شو علي؟ تعبانين. وانا شو علي؟ بس قبل اخوي. حبيبي.